السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتنا غير انفورماسيون. أولا لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم ديما الجديد. هذا هو أول فيديو غنديرو بخصوص تعامل الكهرباء من الصفر. نبدأ على بركة الله. ديما تسمع الكهرباء ولا الإلكتريسيتي، واش عمرك سولتي اشني هي الإلكتريسيتي؟ اشنا هو الكهرباء؟ منين جا؟ كيفاش تكتشف؟ باش تقرا واحد الدومين اللي هو الكهرباء خاصك تعرف اشنا هو بعدا داك الدومين، اشنا هو الكهرباء. داكشي علاش انا درت هاد الفيديو، باش نعرفو بعدا اشنا هو الكهرباء، منين جا، اشنا هما اهم حاجة منين تكتشف الكهرباء، كيفاش توصل عندنا الكهرباء. عاد غادي ندوزو لي فورمول ماتيماتيك بزاف ديال الحوايج في الكهرباء، ولكن نعرفو بعدا اشنا هو الكهرباء. باش نعرفو علاش تنقراو اش تنقراو، عاد نشوفو اش كاين، نفهمو بعدا الفيزيك يعني الفيزيك دي شوز، ماشي المات. ديما تيقريكم المات، ولكن واش عمر شي واحد جا قالك الكتريسيتي فيزيكمون اشنا هي؟ انا غنقولها لك اليوم. اولا اشنا هي الكهرباء يا اخوان؟ C'est quoi l'électricité? C'est un ensemble de phénomènes physico-chimiques dus à la présence dans les atomes de particules dites charges, soit protons soit électrons. اش تعني بهادشي؟ يعني هي واحد المجموعة من الظواهر الفيزيائية الكيميائية اللي ناتجة على تواجد واحد الذرات. واللي معرفش الذرة هي أصغر حاجة في المادة. يعني المادة كما كانت أي مادة، خشب، حديد، نحاس، نامبورت كي، راه إلا جزأتيها بزاف غتلحق لواحد الحاجة سميتها لاطوم. هاد لاطوم فيها لي زيليكترون وفيها لي بروتون وفيها لي نوترون. يعني هاد الكهرباء كامل تنشوفوها هي مجرد شحن كهرباء، باش منقولوش شحن كهربائي باش منزيدوش عاوتاني نبعدو على المفهوم. هي شحن إلكترونية ولا بروتونية، يعني ديك بلوس أو موان هي الإلكترون والبلوس هو البروتون. هذه هي الإلكتريسيتي، هي واحد الظاهرة فيزيائية كيميائية. يأتي عام 1831 اللي اكتشفت فيه الكهرباء، كيفاش ننتجو الكهرباء. اكتشفها العالم الإنجليزي مايكل فاراداي. هاد فاراداي عنده بزاف ديال لي زيكواسيون، عاطي بزاف في هاد الدومين ديال الفيزياء اللي تتسمى تحريك ملف نحاسي داخل المجال المغناطيسي. يعني اش ديتي واحد السلك ودورتيه كما في الصورة هنا، ودرتي فيه واحد الإيمون اللي هو واحد المغناطيس عبارة فيه نور وسود، فيه شمال وجنوب، نور وسود، بلوس أو موان. إذا دخلتي واحد المغناطيس في واحد الملف نحاسي تنتج عندك الكهرباء. يعني هذاك المغناطيس
تيخلي دوك الالكترونات اللي دوينا عليهم في الاول، دوك الالكترونات تيتحركوا في هذاك السلك النحاسي اللي هو اصلا مكون من دي زاتوم. يعني دوك الالكترونات اللي كاينين في الاتوم ديال النحاس تيتحركوا بسبب هذاك المغناطيس. وهاديك لا سيركيلاسيون ديال هادوك لي الكترون هي اللي تشعل لك ديك البوله. تيدورو بزاف، تضرب واحد السرعه كبيره، تيخليو داك السليك الصغيور اللي في البوله تيبان لنا هنا تيشعل الضوء، تنقولو كاين الضوء. غندوزو قلنا ان الكهرباء هي عباره على ديشارج. ها شنو هما ديشارج؟ La charge électrique ou الشحنة الكهربائية c'est une propriété de la matière liée à la perte de neutralité d'une substance. هي خاصية المادة المرتبطة بفقدان أحادية المادة. يعني نوتراليتي إلكتريك يعني بلي تيكون عندك بلوس أو موان حدا بعضياتهم، يعني عندك نوتراليتي، يعني مشى مبقاش عندك شي حاجة سميتها بلوس أو موان حتى تلاقاو ولات عندك نوتر. هاد نوتراليتي هي هاد يقصدو بها هما هاد لي نوترون. هاد لي نوترون هما اللي تيحبسو هاد الالكترونات باش ميتلاقاوش مع هاد لي بروتون. واخا في الصورة متيبانش داكشي كيما تتشرح، ولكن أنا في الأصل هاد لي نوترون خاصهم يكونو هاكا، هما اللي تيكونو دايرين على هاد لي بروتون باش لي الكترون ميدوزوش، تيديرو بحال شي كوش دو بروتيكسيون. Il existe deux sortes de charges électriques de la matière. La charge positive qui est celle de protons et la charge négative qui est celle des électrons. وكما قلنا عندنا la charge électrique soit proton soit électron. يعني إذا كانت عندك لا شارج فيها لي بروتون يعني عندك فيها لو بلوس، إذا كان عندك فيها لي إلكترون فيها لو موان. واليونيتي ديالهم ديال هاد لا شارج هي الكولوم. الإلكترون فيه 1,6 ديال لا بويسونس ناقص 19 كولوم. غندوزو دابا التوصيل الكهربائي. يعني حنا لحقنا لواحد مرحلة انتجنا الكهرباء بلي درنا داك الملف سميتو باش غنوصلو في الكهرباء. التوصيل الكهربائي شنو هي المادة نقدرو نوصلو بها الكهرباء اللي انتجنا ولا الإلكتريسيتي اللي انتجنا كيفاش نوصلوها. نعرفو بعدا شنو هو التوصيل. عاوتاني شنو هو التوصيل الكهربائي؟ C'est une propriété physique qui décrit la capacité d'une substance à laisser circuler les charges électriques. هي واحد الخاصية فيزيائية اللي عندها اللي ديال المادة ديال قدرة المادة باش تخلي واحد لا شارج إلكتريك ولا واحد الشحنة كهربائية تمشي فيها تسيركيلي فيها. D'après leur conductibilité électrique, on distingue 4 types de substances. يعني خلال التوصيل الكهربائي عندنا 4 ديال المواد أو 4 ديال المادة. هاد لي غروب عند الأنواع ديال المواد. أول نوع هو ليزولون إلكتريك، بمعنى عازل كهربائي. هو واحد السبستانس à l'intérieur de laquelle les charges électriques ne peuvent pas se déplacer. Une petite surface de ce type de substance peut toutefois être temporairement chargée par frottement. بحال المطاط، céramique ou soufre. Ce sont des exemples d'isolation électrique. بمعنى آخر هاد ليزولون إلكتريك ولا العازل الكهربائي ما تيدوش ديك لا شارج، ما تيدوش داك الضوء، ولكن
إلا خديتي واحد السيرفاس صغيور منو وحكيتيه مع شي سيرفاس آخر تيقدر يدير واحد بتي شارج فوقو بارفوتمون باحتكاك، بحال بلي مثلا غتاخد واحد التجربة تقدر تكون فايت ديرها، تقدر تكون عمرك ما جربتيها. خذ واحد ستيلو، واحد طريف ديال الورقة صغير، حك ستيلو مع الشعر ديالك حطو على الورقة غادي يهزها، يعني هو تشارجا الكتريكمون، وداك لي شارج ديالو تلاقاو مع لي شارج ديال سميتو تيكونو اوبوزي، يعني لي شارج ديال داك الورق الصغير مع لي شارج اللي كاين في الستيلو اوبوزي، داكشي باش يتلاصقو، باش لا كانوا بنفس لا شارج تكون غير بيسيون مغتكونش اتراكسيون. كاين لي كونديكتور الكتريك هما الموصلات الكهربائية بحال هما الخيوط ديال الضوء ولا لي كابل الكتريك. C'est une substance dans laquelle les charges électriques peuvent facilement se déplacer. Ainsi, lorsque l'électrisation de ce type de substance, les charges en circulation de répartition dans tous les l'objet et non pas dans une partie. Les métaux comme le cuivre et l'or sont des conducteurs électriques. يعني قال لك هاد لي كونديكتور الكتريك هما لي كابل الكتريك تيمشي فيهم الضوء في السيرفاس كامل ديالو، مكاينش تلقى خيط في السيرفاس ديالو مكاينش الضوء لداخل كاين الضوء، هادي امبوسيبل. داكشي قالك هما تيتسماو دي كونديكتور بحال الكويفر النحاس، الدور الذهب، الالومنيوم. وكاينين لي سومي كونديكتور اللي هما ماشي الدور ديالهم انهم يوصلوا الضوء ولكن انهم يوصلوا الكهرباء، ولكن الدور ديالهم هو انهم بارفوا غتلقاهم تينجو الكهرباء، بارفوا تلقاهم تيليميتيو لا سيركولاسيون ديال لي زيليكترون فواحد لو فيل. هادي يسمى كونديكتور. Il est une mauvaise conducteur électrique. Les charges peuvent difficilement se déplacer. يعني les charges ما تتديبلاصاوش بسهولة بحال في لي ترانزستور ولا لي ديود. لي ديود هما دي سومي كونديكتور وتيكون غالبا مصنوعين من المادة ديال السيليسيوم اللي هي واحد السبستانس اللي هي واحد المادة سومي كونديكتريس نصف موصلة. وكاينين لي سوبرا كونديكتور، c'est une substance qui n'impose aucune résistance à la circulation des charges électriques اللي ما تتمنعش ما نبوز aucune résistance، يعني ما عندهاش واحد المقاومة باش تمنع لي شارج ما يتسيركيلوش. وهاد السوبرا كونديكتور ما تقريبا ما كاينينش، انت باش تلحق ليهم خاصك en généralement nécessaire de refroidissement de la substance de très basse température, souvent inférieure à moins 100 degrés. يعني خاصك تهبط لا température ديال داك الكونديكتور لموان 100 degrés سي عاد يلحق هذيك المرحلة ديال السوبر كونديكتور. غندوزو لواحد الحاسيس تسمى لو شون électrique أو المجال الكهربائي. C'est la région de l'espace de laquelle la force électrique d'un corps chargé agit sur l'autre corps chargé. Environnement يعني بلا تحط واحد لا شارج بلوس او موان ولا بلوس ولا موان بموان تيكون واحد لو شون الكتريك، واحد المجال كهربائي يحتاج فيه شحن كهربائية. وكل شحنة تدير واحد لا فورس، سوا فورس d'attraction ولا فورس دو ريبولسيون. يكون عندنا واحد لا شارج نيجاتيف و شارج بوزيتيف تيكون عندنا اتراكسيون، يعني تجاذب بيناتهم، ديما الموان والبلوس تيتقاربوا على بعضياتهم، والبلوس مع البلوس ولا الموان مع الموان تطرح واحد الريبولسيون، يعني تيتنافروا من بعضياتهم، هما ما تيتحاملوش من بعضياتهم. ديما خاص تكون لا شارج مع واحد لا شارج اخرى اوبوزي عاد باش نقولوا ان كاين واحد لاتراكسيون ولا كاين واحد لا فورس داتراكسيون. وكاين ما يسمى بالانتونسيتي دو شون الكتريك، يعني هذاك لو شون الكتريك عنده واحد الشده، هاد الشده باش تتعلق elle dépend de la charge de l'objet، يعني تتعلق بالشحنه ديال داك
بداك l'objet داك الشيء و بلا ديستونس اونتر لي دو زوبجي شارجي، يعني واحد جوج ديال لي زوبجي شارجي سوا دي ميتو دو كويفر ولا الومنيوم ولا دور مشارجين، يعني في واحد فيه موان واحد فيه بلوس، هداك لانتونسيتي ديال الشون داكشي ديال الشون الكتريك اللي بيناتهم تتعلق بالشدة ديال ديك الشحنة وبلا ديستونس بيناتهم. وهنا كاين ما يسمى لا لوا دو كولوم. هاد لا لوا كولوم اكتشفها العالم كولوم، هو exprimer la force، يعني تعبر على واحد la force d'interaction électrique entre deux particules chargées électriquement et immobiles. هاد كولوم قال لهم سيدي كاينه واحد القوة جاذبية كهربائية أو جذب كهربائي ما بين جوج ديال لي شارج كهربائيين، جوج ديال الشحن كهربائية ثابتة، وهاد لا فورس هي متعاكسة طرادا ولا متعاكسة مع لو كاري ديال هاد لا ديستونس، يعني هي شحال ما كبرت لا ديستونس شحال ما لا فورس تنقص، ولكن بروبورسيونيل مع لو برودوي ديال لي شارج، يعني شحال ما كان لو برودوي ديال لي شارج كبير هاد لا فورس تكون كبيرة. باش نعبرو على بهاد لا غولاسيون، هذا هو لو شون إلكتريك ديال لا غولاسيون ديالو 1 sur 4 بي إبسيلون في Q1 sur R2 ER، يعني هذا فيكتور ديبلاسمون. إبسيلون هي لا بيرميسيفيتي أبسولي دو ميليو، وكاينة لا فورس هي واحد لو شون ديال واحد لو شون إلكتريك مضروب في لا شارج الآخرى، يعني واحد لا شارج Q1 تدير واحد لو شون إلكتريك برابور ا Q2، يعني لو شون ديال Q1 نضربوه في لا شارج Q2 تعطينا لا فورس اللي تطبقها Q1 sur Q2. E représente l'intensité du champ électrique, Q1 représente la charge de la particule et Q2 aussi représente la charge de particule. R représente la distance par rapport à la particule chargée. هنا كاين واحد التبيانة توضيحية، يعني إلا كان عندك دو شارج بوزيتيف كما قلنا قبيله تكون لا فورس دو ريبيلسيون، يعني كل وحدة تطبق واحد لا فورس باش تبعد على الآخر، ولا كان العكس موان مع بليس تكون واحد لا فورس داتراكسيون، يعني كل وحدة تطبق على واحد لا فورس داتراكسيون على الأخرى تجذبها عندها. هذا R هي لا ديستانس بيناتهم، و لو نورم ولا الموديل ولا الشدة ديال لي فورس F1 2 égale F2 1 هما sont égaux égal هو QE اللي هي 1 sur 4 pi epsilon 0 fois Q1 fois Q2 sur R2 sur R au carré. هذا كيفاش تحسب الشدة ديال ديك لا فورس. غندوزو دابا كيفاش تكتشفات لينا هاد شنو الكهرباء، التعريف ديالها، شنو هما لي زيليمون برانسيبال كيفاش تجي الكهرباء، كيفاش تنتج الكهرباء. دابا غنشوفو واحد الحاجة، ومن بعد ما اكتشفوا العلماء كيفاش ينتجوا الكهرباء تخترع أول جينيراتور إلكتريك أو مولد كهربائي اللي هو عبارة على واحد ماشين ا كورون كونتيني أو ما يسمى بالدينامو إلكتريك، اللي هو واحد لا ماشين إلكتريك اللي تنتج لينا لو كورون كونتيني اللي تنتج التيار المستمر. أول ما تنتج هو التيار المستمر، ما كانش شي حاجة سميتها التيرناتيف ولا تيار متناوب جيب، مكانش هاد المصطلح. هاد الدينامو كان كبير بزاف باش يلاه تنتج واحد شوية ديال الكهرباء، سورتو أن التيار
مستمر باش تهزو من بلاصة لبلاصة. خاصك واحد سكسيون د كابل كبيرة بزاف، داكشي علاش كانت أي واحد بغا الكهرباء خاص يديرو ليه جينيراتور عنده، ومن بعد تكتشفو هاد الدينامو تيحول. هو مناش مكون فيه واحد جوج ديال لي ايمون ولا جوج ديال المغناطيسات، واحد تسمى سود نور، هاد الشمال جنوب تيكون غير لداخل، تيكون وسطهم واحد اندكسيون الكترومغناطيسية، هي واحد الواشعة داير على واحد لوغوتور. اين فوا تيدور داك لوغوتور تنتج لنا الكهرباء، يعني نفس البرانسيب لي قال فاراداي في الاول، هو باش خدامين هاد لي موتور هادو. من بعد جاو لي ماشين التيرناتور، ماشين سانكرون اي اسانكرون لي هما لي بلو اوتيليزي اوجوردي، اللي خدامين دابا مزيان، وهما اللي باش خدام باش تنتج العالم كامل الكهرباء. مازال غندوي لكم كيف هذيك على هاد لي ماشين التيرناتور سانكرون و اسانكرون لي سيكتور فين خدامين، كيفاش ينتجو الضوء، كيفاش نقدروا ننتجو بهم الضوء. باقي بزاف ما يتقال في هادشي هذا. المهم هذا تقديم عام، نتمنى ديروا اشتراك للقناة باش يبقى ديما يوصلكم جديد، واحد سبسكرايب. ميرسي بوكو بور فوتر اتونسيون، وان شاء الله غادي ندير فيديوهات اخرين. مع الخدمة خاصني هاد الفيديوهات ياخدو الوقت باش نقاد واحد واحد بي دي اف ولا واحد باوربوينت اللي فيه الشرح سميتو تيدي شوية الوقت. مع الخدمة متنساليش داكشي علاش غنحاول كل سيمانة نلوح ليكم فيديو ولا جوج في هادشي ديال الكهرباء. غنبقى غادي بلا بروسيدور هكا، غنبقى غادي بحال كل مرة غنلوح ليكم شي حاجة غنبقى غادي مرة